السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يومكم سعادة وهنا بإذن الله. النهاردة هقول لكم على معلومات مفيدة جدا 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 هتفيدكم وانتوا بتعملوا البسبوسة او الهريسة. بس الحاجات اللي انا هقولها لكم اول مرة تعرفوا اسباب ان احنا بنحط عسل جلوكوز على البسبوسة. اول مرة تعرفوا احنا ليه بنحط السمنة اول حاجة على صميد البسبوسة. ايه هي الاسباب العلمية اللي احنا بنعملها كده؟ طبعا كلنا بنعرف نعمل البسبوسة وبنعرف نعمل الهريسة وبنعرف نعمل كل الحلويات ديت، بس اغلبنا انه ما يعرفش الاسباب العلمية احنا بنحط المادة دي على المادة دي ليه. تمام؟ هقول لكم الاسباب. ان احنا بنضيف معلقة دقيق على صميد البسبوسة. هقول لكم ان احنا بنحط انه نوع جوزة الهند والهون النوع المناسب مع البسبوسه، وايه الاسباب العلميه ان احنا بنحط عسل جلوكوز على البسبوسه. تابعوني، هنزل فيديو على طريقه عمل البسبوسه هتستفيدوا منه قوي، وهتستفيدوا منه معلومات لاول مره تعرفوها. يا ريت تتابعوني عشان ان شاء الله قريب جدا هنزل فيديو في جميع معلومات عن البسبوسه وطريقه البسبوسه، وازاي ما تنشفش معاكي، وازاي ما تعيش معاكي. تعيش يعني تعمل طبقه كراست ما تعرفيش تسقيها شربات، كل ما تديها الشربات تطرده. هقولك على الاسباب اللي بتخليها تعمل كده، وهقولك على اسباب نشفانها. تابعيني، الفيديو هتستفيدوا منه، هنزله قريب جدا ان شاء الله على القناه.